بوجه تحية لكل الصحفيين يلي ضحوا بحياتهم، من نسيب المتني وسليم اللوزي إلى سمير قصير وجبران تويني إلى لقمان سليم وعصام عبد الله، يلي برأيي هن كلهم ضحايا نفس الأنظمة القمعية. هودي الأنظمة يلي بدل ما يخافوا على الحرية بخافوا من الحرية. فبدي أشكركم كتير على دوركم، على جهودكم، وبعتقد إنه كلنا مع بعض عنا مسؤولية كتير مهمة، هي إنه نخلي بيروت تبقى عاصمة الحريات، عاصمة حرية التعبير، عاصمة الإعلام، مثل ما كانت من تأسيس أول جريدة بال 1858 حديقة الأخبار بأيام خليل الخوري لليوم. ولازم نكمل هيك، لأنه حتى لو ما عنا الإمكانيات المادية اللي عندهم إياها بالخليج، نحن عنا شيء مقدس، عنا الحرية، وبالتالي علينا أنه كلنا مع بعض نحافظ على هالإرث، هالإرث الاستثنائي، ونكمل بهالمسار.